وزارة العلوم والتكنولوجيا. وزارة العلوم والتكنولوجيا وزارة تأسست بعد 2003 يمكن في بداية سنوات تأسيس في أمور أطراف محددين بالمواقع مالتنا في منطقة كانت خارج بغداد وأخرى معظمنا مرينا فيها، لكن بعد عدد من السنوات خلينا نفكر هذه هوية وزارة العلوم والتكنولوجيا. هل نعيد الأفكار اللي كانت سائدة أيام مجلس البحث العلمي كمؤسسة بحثية رصينة تعنى بالبحث العلمي والنشر، أم هوية أخرى؟ إن شفنا ما موجود بالعالم والتطور اللي صار من السبعينات والثمانينات إلى هذا الوقت، شفنا دور العلوم والتكنولوجيا أخذ منحى متزايد، تأثيره على الاقتصاد، تأثيره على المجتمع، يعني شفنا مو من الصحيح أنه نتجه إلى إعادة ما كان، وإنما أن نواكب التطور اللي صار بالعقود اللي تلت السبعينات والثمانينات. واحد من أهم الوسائل اللي والمفاهيم اللي تربط بين العلوم والتكنولوجيا والبحث العلمي وبين الاقتصاد هو مفهوم الإبداع أو الانوفيشن. مفهوم الانوفيشن طرح بالمعنى المقصود بالوقت الحاضر هو في نهاية الثمانينات وبداية التسعينات من القرن الماضي. بالبرزنتيشن اللي راح أقدمها اليوم هو ما هو نعرج على مفهوم الانوفيشن وما هو دور الحاضنات وكيف نمت تواجدها في الدول المتقدمة في الدول الصاعدة خلال هذه الفترة. أنا طبعا أشكر حضوركم لهذا الملتقى وأشكر المعهد العراقي للإصلاح الاقتصادي وبالذات الدكتور كمال على إتاحة هذه الفرصة، لأن احنا يعني موجودين اليوم واحنا مختصين في مجالات مختلفة. قسم من عندنا في مجال العلوم والتكنولوجيا اللي هو الباك جراوند مالتي، لكن اكو اخرين اللي هم بالاقتصاد او في القانون، واعتقد هذه المواضيع كلها مهمة في سبيل انجاح توظيف العلوم والتكنولوجيا في التنمية الاقتصادية. راح ابدي بالاقتصاد العراقي. اعتقد يعني واحدة من 3 أهداف أساسية للتنمية الاقتصادية بالعراق في الوقت الحاضر، يعني ربما مو سلطان بهذا الاتجاه، بس أنا أعتقد هذه اللي بالنسبة لنا مهمة وبالنسبة للحاضنات مهمة. أولا تنويع الاقتصاد العراقي، لا يزال الاقتصاد العراقي اقتصاد مبني بشكل أساسي على النفط، ويحتل من هذه الناحية الدولة رقم 1 حتى ضمن دول أوبك اللي هي مصدرة للنفط. حوالي 60% من الاقتصاد العراقي مبني على النفط، وأكثر من 90% من إيرادات الدولة مبنية على النفط الحكومي. النقطة الثانية اللي أعتقدها مهمة إيجاد فرص العمل للخريجين، خاصة ذوي المؤهلات العالية واستقطاب الكفاءات. العراق يمتاز بالمنطقة أنه بلد عنده موارد اقتصادية، موارد طبيعية، وأيضا بموارد بشرية. يعني يمكن كثير من الدول الموجودة هي تفتقد واحد من العنصرين المهمة للتنمية. لكن إذا احنا ما نوجد فرص عمل للمؤهلات العالية بالبلد، فمعناها احنا نصدر الموارد، يعني خيرة الموارد البشرية مالتنا نصدرها إلى خارج العراق، وطبعا هذا شيء مو صحيح بالنسبة للتنمية الاقتصادية. النقطة الثالثة المهمة تسريع التحول إلى اقتصاد المعرفة. أيضا العراق
موقعها ضمن الدول العربية في الانديكيتورز، المؤشرات حول اقتصاد المعرفة، هو في أسفل القائمة، والإمكانية موجودة أنه يتحرك بسرعة، لكن أيضا يحتاج إلى عمل جاد في هذا الاتجاه وآليات. قبل أسبوعين أو 3 حضرت إطلاق الاستراتيجية الطاقة بالعراق. أكو قد رسم يعني مأخوذ من الاستراتيجية يراوي سيناريوهات إنتاج النفط في العراق. الخط الأسود يمثل الحد الأدنى، الخط الأحمر السقف الحد الأعلى، والخط الأزرق هو الخط المعتدل أو اللي مؤمل أنه على الأغلب راح يصير المسير به. طبعا الوضع يعتمد على وضعية السوق، يعني ما حد يقدر يحدد ايش قد العراق راح يقدر ينتج ويصدر من نفط خلال الفترة القادمة. بالوقت الحاضر العراق يعني من الدول العالية جدا في نسبة النمو الاقتصادي، حوالي يعني التقديرات تتراوح بين 8-9% إلى 11%، طبعا معظمها بسبب زيادة إنتاج النفط. من نبارة على هذا الرسم احنا نشوف انه إنتاج النفط، الزيادة في إنتاج النفط راح تتوقف ابتداء من سنة، يعني في سنتين بين سنة 2017 و 2025، وهذه مو مرحلة بعيدة. فإذا توقف الزيادة في إنتاج النفط، التقدم الاقتصادي بالبلد يعني من اللي راح يقوده. كيف راح نقدر نحقق تقدم اقتصادي ونمو اقتصادي سنوي إذا ماكو نشاط فعال لقطاع غير نفطي؟ يعني حتى نسب، احنا اذا ناخذ نسبه زياده السكان بالعراق اللي هي بين 2 إلى 3%، يعني اذا بقينا على نفس المستوى معناها الجي دي بي مالتنا بير كابيتا راح ينخفض بنسبه 2 إلى 3%، فلازم نحقق نمو ونمو يعني افضل من 2 أو 3% حتى المواطن اللي يشعر بزياده حقيقيه هذا مو هدف بدنا نتكلم عن بعد ما ينضبط ناخذ ايش راح نسوي، لا، هدف ربما كلنا راح نعيش الوقت اللي نحتاجه. أنا أعتقد الحاضنات التكنولوجية أو مفهوم الحاضنات التكنولوجية ممكن أن يساعد في تحقيق هذه الأهداف الاقتصادية الثلاثة. نجي ما هو تعريف الحاضنات التكنولوجية. بالحقيقة هي وسيلة لرعاية المبدعين وتوفير بيئة ملائمة لتحويل إبداعاتهم إلى نشاط اقتصادي. هذا إذا ناخذ الوظيفة اللي تنفذها الحاضنة، لكن بالحقيقة هذه الوظيفة هي ليست معيار للنجاح، ولا ممكن بوحدها أن تحقق شيء إذا لم تكن تعمل لتنفيذ سياسة أو حزمة سياسات اجتماعية واقتصادية. يعني الحاضنة لوحدها لا تعني شيء إذا ماكو سياسة أعلى من عندها أو غاية نريد نحققها وتكون الحاضنة هي وسيلة لتحقيق الغاية. هذا أهم عامل لأن يوفر النجاح في عمل الحاضنة. وهي بالحقيقة مهمة إذا نتكلم بها الكل من يريد يفكر بإنشاء حاضنة، لأن هسه راح نجي نشوف أنه إنشاء الحاضنة يحتاج إلى تعاون بين جهات مختلفة في ظل عدم وجود رؤية واضحة أو غاية واضحة وموحدة لهذه الجهات كلها، فالمسيرة ما راح تكون سلسة وربما يعني تكون تتعثر. فأنا أعتقد أهم شيء بالبداية هو تحديد ما هي الغاية اللي أنشئت الحاضنة من أجلها. الهدف هو رعاية الإبداع. ما هو الإبداع؟ ما هو الانوفيشن أو المصطلح؟ مصطلح الانوفيشن
هو التطبيق الناجح للأفكار والمهام وطرق العمل الجديدة. الإبداع احنا نربطه بالبحث العلمي، بس هو بالحقيقة هو بالضبط عكس البحث العلمي، أو خلينا نقول مكمل للبحث العلمي. البحث العلمي ينفق الأموال للوصول إلى معرفة. الإبداع هو استثمار المعرفة لتكوين أموال أو لتكوين ثروة. فبالحقيقة إذا نربط مفهوم الإبداع مع البحث العلمي راح نتوصل إلى الحقيقة أنه من الممكن العملية تمول نفسها بنفسها. طول عمر البحث العلمي كان يحتاج إلى تمويل من الخارج، من خارج منظومة البحث العلمي، من الدولة، من المتبرعين، من جهات أخرى. لكن من يرتبط البحث العلمي بالإبداع قادر أن يمول نفسه بنفسه. وهذه طبعا نتيجة مهمة، لكنه مو دائما النتائج هي إيجابية. نتيجة سلبية أنه البحث العلمي اللي ما له تطبيق أو ما يؤدي إلى مردود مادي، هل معناه نتركه؟ طبعا هذا موضوع آخر خارج البرزنتيشن، بس أنا أعتقد يعني هذا الكلام أيضا في جزء من الصحة. لازم تتاح نسبة إلى الباحثين والمبدعين أن يفكرون مو ضمن الأطر والغايات اللي يحددها المنظومة الاجتماعية أو الاقتصادية. الجامعات العراقية تمارس أو مؤسسة البحث العلمي يمارسون البحث العلمي منذ سنوات، والأخوة اللي موجودين وكانوا يشتغلون في هذه المؤسسات أو حتى بالوقت الحاضر، هل من السهولة أن ننقل نتائج البحوث للتطبيق الميداني؟ يعني أعتقد الجواب هو لا. يعني كلنا عايشين هذه التجربة. يحتاج كثير من الخطوات، ومن يقوم بهذه الخطوات هذه كلها يعني نشوف واحد عنده فكرة دائما يروح إلى مؤسسة إلى وزارة، يا أبو أنا عندي فكرة تعالوا أنتم لازم تتبنوها. ف يعني أعتقد كثير من الطلبات أو الأفكار يمكن يعني هي مفيدة جدا، لكنها ماتت بسبب أنه ماكو سياق، ماكو آلية. شلون نقدر نوظفها؟ النقطة الأخرى المهمة أنه أنا من أنقل الفكرة إلى التطبيق التجاري لازم أمر بمراحل. مراحل التطوير هي ليست قليلة. يعني ربما أخطر إلى أن أبني نموذج سطري أطابقه للمواصفات والوظائف، لازم أجرب السوق، المستهلك شنو رأيه بيه، أعدله، بعدين المواصفات تقبل من المستهلك وتكون مرغوبة، لكن الوقت لازم أسوي قدرة إنتاجية. يعني أعتقد كل الموجودين هنا اللي عنده فكرة مبدعة غير قادر على القيام بهذه الأعمال لوحده. مو بس مشكلة الفلوس، أحتاج فلوس، ربما أحتاج ناس مصممين. أنا باحث، أنا مو مصمم. أنا أحتاج ناس يسوون ماركت سيرفي، أحتاج يعني كثير من الأمور. هذه كانت اللي تقوم بها. يعني مثلا لما بدأت الثورة الصناعية البحث والتطوير موجود ضمن الثورة الصناعية، اخترعوا الماكينة البخارية أو أديسون، لكن كلها كانت ضمن الشركة. يعني عندنا شركات أصبحت شركات عملاقة هي فيها منظومة بحث وتطوير. هذه المنظومة تعمل بخدمة سياسة واستراتيجية للشركة في الإنتاج والتسويق. الشركة الكبيرة تكون قادرة على هذه المراحل. يعني عندها هيكلية وعندها موارد بشرية كافية أن تقوم بهذه الأفكار المختلفة. طبعا يعني من الممكن أن نبدي بعدد كبير من الأفكار، وكل ما أفوت بمرحلة قسم من هذه الأفكار راح ربما يعني تسقط أو تفشل، أو بالأخير راح ننتهي بعدد أقل من الأفكار لكنها راح تكون قابلة للتطبيق. الحاضنات بالحقيقة هي اللي تعمل وفق مفهوم جديد.
المفهوم أنه مو بالضرورة هو نفس الشخص أو حتى نفس الشركة هي تقوم من الفكرة إلى الإنتاج النمطي. ممكن أن تكون هذه كلها جهات مختلفة، ولهذا هذا حتى صار مفهوم في بعد سنة 2000 يسمونه Open Innovation أو الإبداع المفتوح. المبدع هو شخص، اللي يطوره هو شخص آخر، اللي ينتجه هو شخص جهة أخرى. لكن لما تصير هالحلقات كلها احنا شلون نحافظ على حقوق، يعني نعطي كل ذي حقه. الحاضنات كانت أول تجربة أو خلينا نقول أول مؤسسة تعمل على رعاية هذا النوع من العمل. والحاجة إلى هذا العمل يمكن يعني بدأت بشكل متزايد بوقت متأخر، يعني يعني خلينا نقول منتصف الثمانينات. يعني مثلا أول حاضنة بالولايات المتحدة أنشئت سنة 59، لكن بعد 21 سنة، سنة 1980 حطوا 12 حاضنة بالولايات المتحدة كلها. بسنة 1992 يعني ورا 12 سنة عبر العدد 1000، ثلثين هم تشكلوا